عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي لاباس؟ المهم اليوم غندير معكم واحد البسبوسه كتجي زوينه، نجربوها، ردوا عليا الخبار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. فيها جوج بيضات، بسم الله، جوج بيضات، قبيصه الملحه، فيها نص كاس سنيده، دابا البنات خلطت جوج بيضات مع نص كاس سنيده مع شوية الملحه. دابا غنزيد كاس الا ربع الزيت. غنزيد نسمها بقشور حامضه، غندير فيها واحد دانون فاني، ونزيد كاس الحليب. نزيد واحد شوية الملون ديال الحامض، دابا غنزيد جوج كيسان ديال السميده رقيقه، الكاس الاول مغربلي، الكاس الثاني، غنزيد نص كاس ديال الفورص دقيق الابيض، مع جوج خمارات، ولات خلطناها. دابا غنديرها في moule مدهون ومرشوش بالسميده. ها هي البنات دابا غنخشيها في الفران، ملي طيب نرجع معاكم. دابا البنات غندير ليها ال sirop ديالها باش نسقي البسبوسه. فيه كاس تاع السنيده وفيه كاس، الكاس، وغنزيد نص. فيها البنات كاس ديال السنيده وكاس ونص ديال الماء. خويت الكاس الاول ها النص، وفيها جوج ديال الحامض، جوج طروف ديال الحامض. نديرهم يغلاو مزيان، البسبوسه تكون سخونة ولا العكس ديالها، اما تكون ال sirop سخون والبسبوسه تكون باردة. البنات انا خرجتها من الفران، دابا غنسقيها بال sirop، وال sirop بارد. قلت لكم كاس سنيده، كاس ونص تاع الماء، وال tranche ديال الحامض، وديريهم يغلاو. ويكونوا هما باردين والبسبوسه سخونة. هاي البنات بعد ما تسقيها دهنيها بشوية confiture ولا nappage، وزوقيها بداكشي اللي عندك في الدار، وبالصحه والسلامة. وما تنسونيش بالبصيمه، الله يحفظكم.